السبب. بعد الفيديو راح احكي لكم على كيف انا خرجت من جسمي، يعني روحي. ايه كنت نايم. وإذ وإذ أنا ونايم بشوف منام إنه ماشي أنا وصديقي، كنا أنا وياه بندرس عند شيخ، فماشيين أنا وياه، هو بيقول لي من هون الشيخ تبعنا، أنا بقول له لا من هون، هو بيقول لي لا من هون، بقول له لا من هون، قام قال لي لا من هون، قلت له خلص بدك روح أنت من هون، أنا رايح من هون. رحت من مكان ما قلت أنا يعني من هون، وإذ بوصل لمكان يعني مثل بحرة، والمكان شوي فيه نور، نور قوي يعني هيك، عرفتوا كيف؟ فأول ما وصلت لقيت الشيخ تبعي وتبعه لهذا الشاب قاعد على زاوية البحرة، تمام؟ هلا كل ما عم حاول اقرب منه اكثر عم يطلع منه نور، مدري شلون، مثل يعني حاول اسوي لكم اياها بالمونتاج هيك مثلا، شايفين كيف هيك هو عم تقرب بتزيد، مدري شلون النور بالمنام او الناس اللي بتشوف هالقصص. هلا انا ما بشوف، بس هالمنام صدفت اني شفت مثل شيء مو بس نور عم يجي عليك، لا شيء بتاكله، شيء عم تتوزع عليه روحك، عرفت كيف؟ ف كثير لما شفت هذا الشيء، وهي هون مركز البصيرة، هي اسمها العين السادسة، لا العين الثالثة والحاسة السادسة، والمسلمين بيسموها البصيرة، فهي موجودة، فبتتغذى طبعا، عرفتوا كيف؟ ايه اللي صار انه فقت، انا كنت نايم على تختي، تختي هذا ليكو، فقت لقيت حالي واقف هنيك على الاسفنجة، فهون تحت هذا الحيط في اسفنجة، فانا لما فقت شلون بدي اقول لكم، تفاجأت انه شلون انا فقت واقف، يعني انا كنت نايم، ليش انا واقف؟ اطلعت على التخت لقيت حالي نايم. عرفتوا كيف؟ يعني انا واقف طلعت نايم. الموضوع كان انه غريب شوي، فانا الواقف لما طلعت اني نايم قلت دغري خفت كثير، عرفتوا؟ لما خفت النايم مدري شلون ارتموا الاواعي، ارتميت على الارض، ما بعرف كيف، اخر شيء بعدين فقت. عرفتوا شو صار؟ الموضوع كثير مرعب، كثير تعبت كثير بوقتها ولهلا انا عم بحكي القصة ارتعبت، بس حلوة يعني، تجربة والله كانت ممتعة. هذا الفيديو حطوا لي like، اشتركوا بالقناة، كثير مهم الاشتراك، اشترك اشترك اشترك.